السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين الوليدات البنيات، كي دايرين وليداتي، كي دايرين. الله يعوض لينا الصبر على هاد الناس مساكن اللي راه ألمونا بزاف. وليداتي تألمنا عليهم، الله يجعل ربي يشوف فيهم يا ربي، يمين. اللي ماتوا الله يرحمهم، الله يوسع عليهم، الله يرحمهم والله يوسع عليهم. هادشي اللي نطلبوا ليهم يا ربي يمين. وانا اليوم بغيت ندير واحد شوية تاع الحرشه مسقيه بالحليب، انا غادي نتابعوا معايا رفيسه ديال الحرشه مسقيه بالحليب والزبده بلديه. هانتوما بنياتي، هانتوما تابعوا معايا. بسم الله، بسم الله على ما كتب الله. ها هو يا الدجاج، احنايا جوج ما كاينش بنادم. البصيله ها هي، هذا الخرقوم، هذا السكينجبير، هذا شوية القزبر، هذا الملح، هذا البزار. ها هما هذه الحلبة غنطيبها بوحدها، وهذا العدس تنقليو غادا نرمي، العدس تنقليو غادا نرميه هو. هذا شوية تاع زيت العود هو اللي غنديرو، وغندير لا بسم الله ولا كنت غندير الزبدة. وها هي الحرشه وليداتي، ها هي تنقردها، ها هي شتا. هذا غادا نبرك عليها ملي نحط حدايا، عاد نفرتتها. ها هي شتا، ها هي رطبات تبارك الله على مزينات. هو نتابعوا معايا وليداتي حتى السكوه. يلا بنيات احنا في النهاية. بسم الله. ها هو الحليب باش سكينة. الحلبة اوكي، اللي بغا يديرها قدامو يديرها قدامو. هاهي يلا وليداتي، هذا هو الغدي اليوم بسيط، واللي محمد سمح لينا، وهذا هو وليداتي. الله يعاونكم والله يصاوب عليكم، وحنا فرحانين بهاد الشتيه.